أريد أن أهنئ فضيلة العارف بالله الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى بحلول شهر رمضان المبارك، وأهنئ جميع المسلمين في كل أنحاء العالم بحلول هذا الشهر المبارك. رمضان كريم وصوم مقبول، وكل عام وأنتم بألف خير. أبارك قدوم هذا الشهر المبارك لفضيلة سيدي وشيخي محمد إلياس العطار حفظه الله تعالى ورعاه. أهنئكم جميعا بقدوم هذا الشهر الفضيل، لا سيما فضيلة شيخنا ومولانا وشيخ الطريقة وأمير أهل السنة مولانا شيخ إلياس القادري حفظه الله ورعاه وأطال الله عمره بكل خير. سيدي الشيخ محمد إلياس العطار، أهنئكم بقدوم شهر رمضان المبارك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله شهر خير وبركة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم ويبارك في عمركم وأن يمدكم بمدد من عنده بجاه رسوله صلى الله عليه وسلم. نسأل منكم الدعاء لنا ولأهلنا ولأولادنا وللمسلمين جميعا، وخاصة أهل سوريا. وأحببت في هذا اليوم أن أهنئك وجميع الأمة الإسلامية بحلول شهر رمضان المبارك الذي أسأل الله تعالى أن يكتب لنا فيه نصيبا من الغفران والعتق من النيران، كما إني أسأله أن يعيننا فيه على الصيام والقيام والصدقة وقراءة القرآن. من جامع ومرقد الإمامين الهمامين حضرة السري السقطي وحضرة الجنيد البغدادي رضي الله تعالى عنهما، أتقدم بالتهاني والتبريكات إلى حضرة الشيخ العلامة محمد إلياس العطار القادري في دولة الباكستان الشقيقة، سائلا المولى جل جلاله وعم نواله أن ينعم علينا وعليهم وعلى المسلمين بالخير وبالأمن والأمان والعافية.